السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أزول فلاون، نتمنى لكم كامل تكونوا في صحة جيدة. مرحبا بكم في قناتكم ديبورتي ديزاد. نخليكم واحد الفيديو تاع قناة الهداف، المحللين اللي كانوا فيها، خاصة نسمعوا الكلام اللي قالوه بن شيخ وأكساس والسي سعيد. سمعوه وتمعنوا مليح على الكلام اللي قالوه، est-ce que صح ولا لا لا. نستنى رايكم واش تقولوا، اذا كان عندهم الحق ولا لا لا. يعني vraiment JSK وين لحقت، c'est catastrophe. ما نطولش عليكم، نخليكم مع الفيديو. ما تنسوش زر الاعجاب. اسا ازكى JSK ثلاثة افوس تكفوس ارتوفات ما يبغى ربي. à la prochaine vidéo ان شاء الله. اليوم علاش قلت لك انايا ما كاش فريق ولا مسيرين ادارة اللي عندها مشروع رياضي. اليوم حنايا حبينا نوصلوا للقمه هكذاك بالهضره. نعم، انا كنت نتكلم en général، انا نتكلم على شبيبة القبائل، نبقاو في الشبيبة. شبيبة القبائل، اليوم نهضروا في كره قدم. انت كيفاش انت يا شبيبة القبائل، فريق اكثر القاب في الجزائر ما عندوش وين يتدرب، عنده l'annexe تاع ستاد تاع ايت احمد. c'est quand même pas mal، كاين اللي ما عندوش كامل. رضوان. قلت لك c'est quand même pas mal. اكيد تشوف انت شباب بلوزداد راح يدرب في 20 اوت. ريح لي ريح لي، اسمح لي اسمح لي، انا نتكلموا على شبيبة القبائل، نريحوا في شبيبة القبائل. وين حبيت تدرب شبيبة القبائل؟ تروح premier novembre. انت شبيبة القبائل، فريق كيما شبيبة القبائل لازم يكون عنده un centre. ما يقدرش يدير انت مركز تدريبات. اليوم انت حبيت نسقسيك رضوان، اليوم انت عم بالك الناس هكذاك تلحقت ديليتيت هذوما الاهلي، واسمهم؟ الترجي. الترجي التونسي، واسمهم صن داونز، الوداد البيضاوي. هذوما الناس كيفاش داو les Champions League هكذاك؟ ما داوش هكذاك. ما كاش. c'est vrai كاين la chance في كره القدم، كاين عامل ثاني. كاين عامل طبعا. بالك كاين la chance 20% ولا 80%، كاين عامل. اليوم علاش قلت لك اليوم التسيير تسيير عشوائي، parce que واحد ما يجيك. هذوما اللي راهم يسيروا في كره القدم، est-ce que يخلصوا ولا ما يخلصوش؟ يخلصوا. اسمع، هذوما خدامين، هذوما ما عندهمش نفوذ باش غدوه ان شاء الله، par exemple هذا اللي راهو حاكم شبيبة القبائل ولد علي، est-ce que يقدر يديسيدي يدير يتكلم مع شركة موبيليس يقول لهم انا لازم تعطوني terrain وندير مركز تدريبات؟ ما يقدرش هو يديسيدي. قال انا اليوم لازم ندير، ما يقدرش. نعم، خلينا نروح لسالي بن شيخ فيما يخص دائما. شوف ال niveau actuellement، بزاف اللاعبين في les divisions 1 مستوى ناقص بزاف. دوكا نهضروا صح، ناقص. هذه وحده، ça veut pas dire ما كاش، mais ناقص. mais اللي حاب يلعب les premiers rôles، que ce soit n'importe quel club، ماشي غير JSK، et surtout اللي l'aspire يلعب Coupe d'Afrique ويروح لبعيد، واجب على الادارة ولا الشركه، واجب على الشركة تجتمع والمسؤولين يجتمعوا ويحوسوا يفهموا كيفاش باش نلعب ندومينيو championnat et surtout beaucoup plus نروح ال finale او ندي كاس افريقيا. Le bilan، كل واحد يشوف الفريق اللي عنده، ولكن لازم يكونوا des techniciens تاع football، ماشي تجيب لي ادارة تتكلم على كره القدم. يديروا ال bilan تاعهم، اللاعبين اللي عندنا est-ce que نجمو نقارنوا مع une équipe africaine، Young africaine برك، ما نروحوش ولا هذيك تاع تنزاني ولا، normalement يقولوا non. بصح صراحة انت شفت شبيبة القبائل هذا الموسم في الكثير من المرات، وين تشوف النقائص الكثيرة على مستوى الفريق، لما ما نسيتيوش les noms. يا رضوان، انا راني جاي، خليني نديفلوبي. واش كمل، تفضل. انا ما نقولش النقائص، انا مانيش entraîneur. اخي جابوا جا الماني خويا، جا الماني ويخلص مليح. يخلص. c'est à lui de trouver هذا الحل هذا. انت كمحلل هكذا شفت ربما. محلل، انا ما نحبش ما نمدش كيفاش رايي، نمد كيفاش نديفلوبيو الفريق. كيفاش الفريق يولي يلحق اللعب اللعب. انت عندك 27 joueurs. من 27 عندك خمسة يقول لك من les jeunes طلعهم. Les U20. ايه c'est les jeunes، نقولوا jeunes، U20 normalement، mais حنا ولات c'est des jeunes. خمسه، شحال يبقاو لك؟ 22، non 23. نعم، نحي لهم trois، نحي لهم trois gardiens. ايه بهم trois gardiens، 22 et 5 شحال؟ 27. ايه قلت لك نحي خمسة. نحي gardien يبقاو 19. قلت لك يقعدوا 19. 19. انت في 19 علاش ما تقولش بلي انا في 19 لازم لي عندي droit نجيب 4 étrangers؟ 5. 5. 5 pour la Coupe d'Afrique، 5. 5. انا نحط ال paquet، نجيب 5 étrangers، هادوك les 5، plus que 5، انا نحيهم هادوك les salaires وكذا يا خويا، ما نسحقش نحي plus que 5. يعني هكذا راح تهلك ال football national، les locaux تاعك. كي تجيب انت les صح، راح نهلكم محمد. اي، كي تعزم هذا تقول لهم. نسيت، ما خممتش انا هذه، ال niveau راهو tellement طالع، راح نهلكوهم يا صح. لا لا، هو نعاونوا les joueurs تاعنا باش يلعبوا. نعاونوا social، نعاونوا. لا لا، باش يبانوا. 700 مليون في الشهر نعاونوا. بصح انت تقدر تقول لي كاين la pâte، من la pâte هذه قول لي نخير les meilleurs. قلنا كاين la pâte pour les équipes nationales. كي يقولوا كاين la pâte، ماشي كاين 300 لاعب في المستوى او 500 لاعب في المستوى، كاين quelques joueurs اللي ينجموا يخرجوا، يزيدوا يخدموا، ينجموا يلعبوا، يلحقوا l'équipe nationale وينجحوا. هنا non، ما كاش. au contraire، à partir du moment اللي ال niveau راهو ناقص، انت يا كي تجيب اربعة ولا خمسه، selon القانون مش عارف شحال، خمسة وقيله ولا اربعه، تجيبهم مليح، لا بصح tu investis مستوى عالي، تقول ماشي ملايين de dollars، non، تجيب entre 40 mille 50 mille، تجيب اللاعبين هادو. بصح انت راك تنحي واحد ستة سبعة ولا ثمانيه، تنحيهم في الفريق. تسمى تربح les salaires. تولي الدور نتايا نقولوا ب 13 14 joueurs titulaires، plus هذوك الخمسة les jeunes اللي ولا ملاح temps en temps ترمي. ترمي. mais الدور بهذوك دايرين colonne vertébrale كيما لازم الحال، deux attaquants، parce que ال football c'est صح، c'est la ligne d'attaque، deux attaquants، deux ailiers في المستوى، كاش avant-centre تاع الشبك، un milieu terrain و un arrière central. كان اللي يعرف كره القدم. وين راهم سي عليها؟ لا لا، تصير في افريقيا معمره هكذا، يسقيو على راسهم. تعرفوا كيفاش تخير. يعرفوا وكاع، وتصيب des jeunes de 19 20 ans وكل شيء. نهار جاو لعبوا هنا الشان، هذاك العشرة و deux attaquants تاع السنغال. السنغال اللي راحوا لماتس ومن بعد. هذوك عندهم convention. إيه لا، ماشي على ال convention، نهضر لك على les joueurs اللي كاين. يبانوا. في l'Afrique معمره معمره les joueurs، تعرف انت واش تجيب. ما تسبقليش. تحب الفريق تجيب. ما تسبقليش، البطاقة الحمراء راهي متعلقه بهذا الموضوع، روح لي دائما la suite. à partir de là، كي تولي عندك فريق بهادوما يلعبوا، اللي عندك كانا ملاح، ال niveau يطلع. يطلع، ومن بعد كي ترمي des jeunes يدخلوا de qualité، يدخلوا في الباء ويتنجم ت rivaliser، تلعب une Coupe d'Afrique. احنا هنايا، pardon، احنا هنايا رايحين نلعبوا اي club لعبوا Coupe d'Afrique، بصح رايحين نلعبوا، ما راناش sûr نلحقوا au moins entre demi-finale، finale، ما رانا sûr، لان رانا ضعاف شويه، انا عارفين بروحنا. احنا بلي مازلنا بعاد، نعم. ضعاف مازلنا. صحيح، نروحوا باختصار باش نروحوا الفصل. باختصار، قلت شبيبة القبائل ولا اي نادي في الجزائر ما عندوش، ما نقولش مركز تكوين، un camp d'entraînement، ياك ما عندوش؟ ما عندوش. ام درمان عندهم. ما عندهمش ام درمان. ام درمان هم خارج بلادهم، هم بيلعبوا كاع المقابلات تاعهم خارج السودان. لكن la qualité تاع اللاعبين اللي عندهم احسن. لا شيء غير la qualité، حتى القيم، قلت لك la structure تاع هلال ام درمان. القيم هما اللي يلعبوا. la structure، les dirigeants ديالهم يحبوا النادي، يحبوا ال club، يخدموا ال club. حنا c'est le contraire. يخدموا المصالح الشخصيه. ما قلتش مصالح الشخصيه، الناس اللي تخدم بهاد الانديه. ما تخافش. لا لا، هاد الناس اللي تخدم في الاندية تاع الشركات ما يحبوش النادي تاعهم هذاك.